ветками. Быть хочу лишь с тобой, от секунды до вечности и назад. Быть хочу лишь с тобой, в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь, в дальние дали с собой. Моя заветная, ты единственная моя, моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой, будто молятся. Я склоняюсь перед судьбой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. المنافسة ما كانت ودية أبداً، بس عطت لمصطفى فرصة أنه يطرح فكرة الزواج بكل هدوء. فيودور طلب من ماريسا أن تقرر مصيرها بهي العلاقة، وهي رفضت طلب الزواج من ابن السفير. يورمالاي ما كان رح يسكت، بس فيودور حبسه لحتى يهدى ويروق. ماريسا بتحرر يورمالاي من الأسر وبيروح لمكان إقامة الأتراك ليرد الإهانة اللي تعرض لها. ماريسا كانت مبسوطة بلقائها مع آلتان اللي بيقرر أنه يخطفها بعد اللقاء الرومانسي بيناتهم. افتحولي أنا محبوسة هون. بترجاكم في حدا عم يسمعني؟ افتحولي إذا عم تسمعوني، طلعوني. خلص مفهوم، ما قدامنا إلا هالتصرف. قولي خان، انت جاهز حالك للسفر؟ ما في وقت. مثل ما بدك. آلتان انطرني برا، وانت خليك بدي اياك بموضوع. سرعتك هي اللي أنقذتني. لو كنت تأخرت كمان شوي كنت تورطت. وين البنت هلأ؟ أنا عملت اللي أمرتني فيه معلم. ما في حدا شاف أو سمع الشيء اللي برافو صار. عليك. أنا أكيد رح كافئك على الشيء اللي عملته، بس هلأ ما عندي وقت. الشيء اللي كنت بدك تحكيه بخصوص قولي خان؟ ايه طيب احكي شو عندك. ما في شيء ابدا، بس النجوم عم تقول. ايدن بيك، مو وقت النجوم هلا. مصطفى بيك، انت لازم تصدق الكلام اللي رح اقول لك اياه. عم ترسم قدام عيوني صوره، وهالصوره عم تحكي عن قولي خان. لهلا الموضوع مبهم وما عم اقدر شو بوضوح. مصطفى بيك بترجاك تحاكيه، هو ناوي على مصيبه، وبيجوز اذا عملها ما رح نقدر نصلح الغلط. ايدن بيك، تعرف قديش انا بقدرك وبحترمك، بس صدقني اعتمادك على النجوم زياده احيانا مو منيح، لانه بيصوروا لك العالم بطريقه سيئه فيها مبالغه. وابني لو شو ما عمل مستحيل يعصي اوامري. لا يمكن اسمح له يغلط، لانه هذا الموضوع حساس عندي. هو كان بيقدر يخطف الصبيه، بس ما تصرف هيك تصرف لانه ما بيقدر يكسر كلمتي. بترجاك لا توثق فيه ثقه عمياء، وتاكد من كلامي اول شيء. حاول تلحق المصيبه قبل ما نتورط. الختيار الحقير. يورمالاي شكلهم ما رح يطلعوا. بدهم يطلعوا غصب عنهم. كيف يعني ما رح يطلعوا؟ يعني نحن لأيمتى بدنا نضل هون؟ هدول شكلهم عم يضحكوا علينا. فهمنا لأيمتى بدنا نضل عم نستنى؟ لك هدول كذابين. لك احكي لك شي كلمه من فوق، جاوب. مو مشكلة، حنضل ناطرين لبكرة، بالأخير كل شيء ببين. تمام؟ يلا خلصنا. ليكن شكلهم جايين. صحيح. ليكن طلعوا.
شبك وقفت؟ قرب لعندي لقلك. تعال نتفاهم. طولوا بالكم يا شباب، خلونا نحل القصة، ما بدنا مشاكل أبدا. شو هي اللي بدك ايانا نحلها؟ عم تضحك علينا؟ بتظنوا العسكري اللي عندي كان بده يخطف صبية من عندكم؟ لأنه ما بتمروا علي حركاتكم، وهي الدليل صار قدامك. آلتان عنده رأي تاني. اسكت! نحن ما بدنا نسمعه أبدا. كل إنسان له حق يدافع عن حاله يا شباب. رفقاتي اجوا لياخذوني. رفقاتي يا حراس، يا حراس طلعوا فيني، انا محبوسه هون يا حراس. رفقاتي شو بدي اعمل هلا؟ لازم يسمعوني. شو بدك؟ انكشفتوا، ما بقى فيكم تعملوا لي شيء. اجوا رفقاتي نزلها ياخذوني. لتحت. اتركني اتركني اتركني. هي. حبيبتي صار الوقت لنجهز حالنا للسفر. مصدق حالك؟ لك ما حذرت. لا تفكر اني رح اوافق على الشيء اللي عملته. مو من مصلحتك تعندي. رح اخذك ونرجع على بلدي اليوم. لا معك حق، الحقيقة أحيانا بتصدمنا. ما لازم تتأملي بالطلعة. رفقاتك اجوا لهون كرمال غير موضوع، وأول ما يكتشفوا غيابك منكون أنا وياكي سافرنا. لا لا، بتعرفي إنك حلوة؟ اوعك انك تلمسني. لا لسه بكير، عندي قصص أهم منك، برجع لك. اخواتي نزلوا سلاحكم. آلتان قرب شوي لعندي. احكي. مفكرين لو معلمي طلب مني اخطف الصبية ما كنت خطفتها وجبتها لهون؟ فيني اثبت لك اذا بتحب، وبقدر اخطفها قدام عيونكم بالوقت اللي بتكونوا عم تحرسوها. لك شو حكيتوا لك؟ ارجع لمكانك لو سمحت. كمل حكيك آلتان. صدقني انا ما خطر لي ابدا اني افكر اعمل هيك شيء، واكيد انا ما كان بدي اذيك. رميت السكين من شان ما تقرب عليها. لك مين انت يا واطي؟ انا بشر، ما بفرق شي عنك. حكيه كله كذب. الانكشاريين ما عندهم احساس ابدا. انا ماني انكشاري، الانكشاريين ما عادوا موجودين من زمان. هذا الاسم بالنسبة إلي مجرد لقب. يا رجال يا ريت تجاوبوني، إذا الرجال عجبته صبية فيا ترى هاي جريمة بيستاهل إنه ينقتل كرمالها؟ هي الصبية بالذات خط أحمر. وما أنا إلك كمان، فلا تعصب. طول بالك، لو الزلمه بده يخطفك كان خطفها وسافر فيها قبل ما نعرف بشي. صدقني لهيك لازم نهدى شوي. لك عم توقف ضدنا يا واطي. الع من هون، الع. دور ملاي لك اخرس. وهذا يلي بدي أقوله، بالحب ما فينا نحط حدود يا ابني. بالنسبة إلكن يا رجال أنا بوعدكن إنه ابني سافر اليوم وأنا رح كمل شغلي كرمال مصالح بلدي، مو من مصلحتي خاطر. انتو حراس شجعان وأنا ما رح أخدعكم. حكي فاضي، بدنا نشوفه لما يسافر. هذا حقكم الطبيعي. شو من شان آلتان؟ لهلا ما قررنا. اخواتي انا هون. يا رفقاتي انا خطفت. بترجاكم لا تروحوا تتركوني. انتوا جيتوا كرمال تطلعوني، انا متأكدة. اتنا طيور ملاي، انا هون. لا تتركوني، لا تتركوني. لا.
يورما لا يشبك. خلصنا كل شيء صار مثل ما بدك. انا عم بتخيل شو اللي صاير فيه للانكشاري هلا. اكيد رح ينجلط لانه الخطه تبعه ما زبطت. مو على اساس يسافر ابنه اليوم؟ ايه انا مو واثق فيه. خلونا نرجع فورا. يلا تحركوا. روح يلا. ايه زليخة، شو صاير معك؟ ليش عم تبكي يا بنتي؟ احكي لي ليش ساكتة؟ لا تخبي بقلبك. حكالك شي قولي خان؟ لا. وين زليخة؟ اطلع لبرا. وين كنتي مختفية؟ احكي وين كنتي بسرعة. لما بحاكيك بتطلعي فيني سمعانة. كنت عم اتمشى شوي. شو هالحكي؟ أنا وين بصرفها هي؟ الظاهر أنت بلشت تتجاوزي حدودك. طبعا أبي السبب. هو اللي أعطاكي وش ودللك. كل تعليمك الأوروبي أنا ما بشتريه بليرة وما بيهمني بنوب. جهزي لي حالك، بدنا نسافر. قولي خان. ليكي رح تضلي قاعدة بمكانك وانت موجودة هون بس لخدمتي. هي مهمتك، فهمانة؟ لكن اعطيني الطوق. شو في يا ابني؟ ولا شيء استاذي. كذب على الكل إلا على حالك. كون صريح واعترف بالغلط. الأمور حتكون منيحة. بنت اللي شاغلتك؟ لا تخاف من هاي الناحية، أنا ماشي على تعليماتك. تركنا لحالنا، بدي أحكي شوي مع عائلتك. حاضر. بدك تسافر بسرعة، تاخذ الصبية معك. أساساً بابا شاكك فينا وممكن يفتشنا قبل السفر. بتتذكر المكان اللي وقفونا فيه العسكر؟ هنيك في بحيرة وحواليها غابة. انطرني هنيك، تمام؟ امشي يلا. أبي؟ زليخة وينها؟ هي مريضة شوي بصراحة. قلت لها ترتاح لأنه طريقنا طويل. ليش الباب مسكر لكان؟ قفلته لأنه ما بدي حدا يزعجها. افتحه، بدي أحكي معها. مو وقت الحكي أبدا هلأ. كل شي جاهز للسفر ولازم تقوم تحضر حالها. افتح لي الباب. انت خطفت الصبية ما هيك؟ لهيك عم تبكي ومتضايقة؟ زليخة رجاء جاوبيني. إذا عن جد بتحبي قولي خان، بتمنى ما تخبي علي. مو منيح السكوت على هيك موضوع أبدا. زليخة، عسكر الحدود على الطريق وما رح يتركوا قافلة بدون تفتيش.
إذا بيلاقوا بنتهم معكم رح يقوصوكم، ومع الأسف ما بضمن شي، ممكن يعملوا فيك الشي الأسوأ من هيك. زليخة بترجاكي جاوبيني. زليخة لا تخافي، احكي لي. امشي قدامي يا وقح. اسمعني، رح اشرح لك الموضوع كله. ليش الموضوع بده شرح؟ كل شيء مبين، وانت كذبت علي. ما فكرت فيني بنوب وما همك الا حالك ووضعك. انت ولد اناني، ما بتهمك مصالح البلد. فعلا ما عرفت ربي. ابي اسمعني شوي لو سمحت. صحيح انا خبيت عنك والبنت هون من امبارح، بس آلتان هو اللي تصرف وجاب لي اياها لهون بلا ما ادرى بشي. انت بتعرف اخلاصه لإلي وانه بحب يسعدني، وفكر انه بهي الطريقه رح يكسب رضاي. بس انت اهدى، البنت ما عادت موجوده. كيف يعني؟ وين لكان؟ انا امرت آلتان يرجعها على ضيعتها. لك انت يا مجنون شو عم تقول؟ لك انت ما بتحسب تصرفاتك بنوب؟ هي رح تخبر الكل بكل شيء، واكيد رح تخبرهم مين خطفها، ورح يعرفوا انه كنا عم نكذب عليهم كل الوقت وما بقى يوثقوا فينا بالمره. اهدى، انا بعرف الطريق اللي رايحين منه ورح ابعت حدا يلحقهم فورا ويرجعهم. ما حذرت قولي خان، انا رح روح لهنيك بنفسي ورح تدلني على الطريق، لانه انا ما عاد اوثق فيك. ماني طايق شوف وشك، انقلع لبرا. مراد، أمور يا بيك. بتعطي هي لزليخة، إلا اللي بيننا انتهى. وبما إني رجعت لها هذا الضوء، يعني ما عاد بدي إياها وما بدي أشوفها عندي. هي يلي جنت على حالها، وهلأ أروح بهدوء. ما بدي أبي يحس على أي شيء. روح خبرها. كل شيء مفهوم؟ حاضر يا بيك. وهلأ لوين؟ بدنا نستنى. نستنى؟ أنا رايحة. أنا ما بطيقك. كرمال ترضي لمعلمك عم بتضحي فيني؟ لك شو بده يفيدك؟ مفكر إنه بياخد اللي بده إياه مني بيكون غلطان. معقول جواتك ما في إحساس بالمرة؟ ما عندك حب لحالك أبداً أو كرامة على القليل؟ لك يا عيب، شو مالك زلمة يعني؟ ما توقعتك تكون عبد ومجرد لعبة صغيرة بيخلص وقتها ورح يجي يوم ومعلمك يبدلك بواحد تاني. قلي شو بدك؟ تفضلي. البيك طلب مني وصل لك اياه. طيب قال لك شي تاني؟ قال بده يرجع ما يلاقيكي. ما بده يشوفني؟ هذا اللي قاله. بلغ قولي خان إنه أنا بتشكره على صدقه معي.
وإني كتير بحبه. روح. هو طلب تتأكد إني رح أنفذ طلبه، ما هيك؟ لا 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 يا ربي دخيلك، شو يلي صاير معه؟ أنا هلا فتت ولقيتها بهالوضع. يا الله شو بدنا نقول للبيك؟ يا ترى شو رح يعمل فينا مصطفى بيك؟ كل شي بيد الله. يا حرام عليك يا زليخة. لازم نخبي الجثة. إذا عرف مصطفى بيك أكيد رح ينتقم من ابنه. هو كان كتير بحبها لكنتو، وكان يتخانق معه لما يزعل بأي شيء، وما رح يسكت أبداً على الشيء اللي عمله. اسمع مراد، أنت خادم وفي كتير وما بتتمنى يصيب سيدك أي أذى. أنت ما أجيت أبداً وما شفت شي بالمرة. زليخة راحت، هربت من دون ما تشوفها أو تعرف عنها شي. خليني أنا أتحمل كل المسؤولية. امشي، ما حدا لازم يشوفك عندها، لك امشي. يورمالاي طلع لهنيك، هذا فيودور. يورمالاي استنى، الأوامر بتعطيني إياها بالمحطة وبس. مو فاضي لك هلا فيودور، بدك تعمل مشكلة؟ انتو شو اللي هيك غيركن؟ معقول توقفوا ضد بعض؟ نحن عدونا التركي وبس. ليكون صاير شي معهم. شو؟ خطفوا ماريسا. شو؟ شو؟ أنت متأكد؟ أكسانا خبرتني، لقيت سكين تركية وشافت بعينها المكان يلي ربط فيه الخيل تبعه. أنا قلت لك من قبل. يورمالاي هالحكي مو وقته هلا. خلونا نرجع لهنيك، يلا يلا يا رجال. شوي شوي على مهلك، تسطحي، ارتاحي زليخة. الحمد لله على سلامتك، خوفتيني عليك كتير. ليش عملت هيك يا أيدن بيك؟ كنت خليني موت وارتاح. ليش لحتى تموتي؟ كان بدي موت، أنا ما بقدر أعيش بدونه. بس انت اللي راح تنقذيه يا زليخة. بس حبي خلص ما عاد لازم. بس هو بحاجة حبك دائما. أنا بعرف ليش هيك عم تحكي معي. ما بتعرفي شيء، ما بتعرفي شيء. ايه هو عم يغلط وغلطه كبير كتير، بس إذا ضليتي عايشة رح يتغير كل شيء. وثقي فيني، ما لازم تعرفي تفاصيل هلأ، لسه بكير. بس انت يلي رح تنقذي حياته، وانت المرأة يلي رح تعمله رجل عظيم. ما بعرف إذا بقدر. شبهك كأنك عم ترفضي. هدي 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 هدي، تسطحي، خليكي مرتاحة. كل شي رح يكون منيح، لا تخافي. بس في فكرة كتير مهمة، ما لازم أي مخلوق يعرف إني أنقذتك ولساتك عايشة، من شان ما يوصل الخبر لقولي خان. وقتها أنت وياه رح تكونوا بخطر. تفضل فوت.
بسرعة يا بيك، وصلوا. حراس الحدود وصلوا لعنا، هن برا. نادي للسفير. نادي له فورا، يلا نادي للسفير. نادي للسفير ولا تفشوا. لا احسن ما ربيكم، نادي للسفير يلا. بدنا ماريسا. ولو كانت مو موجودة أكيد بيعرفوا وينها. معناها لازم نفوت ونأسره، بس يرجعوا ماريسا ساعة بنتركه. نادي للسفير بسرعة. يلا انتوا ماريسا. خليك رح روح لحالي. تعال يا سفير. هلا بدنا ماريسا. وين ماريسا؟ اهدوا يا رجال، وقفوا لو سمحتوا، ليكني طلعت لعندكم. وين مخبيها؟ وين ماريسا؟ ما بعرف، الانكشاري خطفها وهرب فيها. ماريسا وينها؟ ما أنا عندي. افتحوا البوابة وفتشوا كل شيء، دوروا بكل مكان. يلا يلا يا شباب، يلا. ما حدا يقوس، ما أنا هون، ما رح تلاقوها عندي. أنا هون يا شباب. لوين هربتوها يا حقيرين؟ ما أنا هون، هي ميتة. شو؟ انت عم تكذب علي اكيد. لا حدا يقوس، لا حدا يقوس. اتركني خليني فوت لجوا. من وشنا. نحن بحقنا نفوت ونسروا للانكشاري. حنفوت نفتش يا شباب. اغنات فلتني عمل لك. خليني فوت لجوا ودور عليها. اتركني يا عسكري، روح وخبر اهلنا بالشيء اللي صار هون. خليني فوت. وينه الانكشاري؟ وينه الانكشاري؟ يحكي. صدقوني ما بعرف، جماعتي عم يدوروا عليه. لك حل عني انت الثاني. هو هرب. وين ماريسا؟ ما بعرف، لازم ندور عليها سوا. ولك بعد عني هيك. يا زعيم، إذا أنت بحاجة لمساعدتي فرجالي تحت تصرفك، بس اصحك تنسى أنه أنا هون لحقق مصالح دولتي مو للمشاكل. خذ القرار يلي بناسبك. رح نستنى هون، ما حدا يتحرك من مكانه. ما حدا يقوس. ما عم صدق، أكيد ما صرت هيك بإرادتك. أكيد ضحكوا عليك. ما فكرت بحالك أبداً؟ ممكن كتير هدول العالم يكونوا قاتلين لك عائلتك كلها وأنت هلأ عم تخدمهم. شو السبب؟ ولا مرة خطر على بالك يكونوا عاملين هيك بأهلك؟ أكيد مالك متذكر شي من طفولتك، وأكيد ما بتعرف قديش كان عمرك. حتى لو جابوك طفل رضيع باللفة، المنطق بيقول إنه يكون عندك أم. يمكن ضحكوا عليك إنهم أنقذوا حياتك، والحقيقة إنه خطفوك من أمك. معقول ما فكرت بهذا الموضوع ولا مرة؟ وهذا اللي كان ناقصنا هلأ. يا حاول تطلع بعيوني. معقول مو حاسس بالصدق بكلامي؟ أنا ما عم بطلب منك إنك تصدقني وتغدر فيهم. حط عينك بعيني. من شو خايف؟ قلت لك الحقيقة ألتان. هيك المنطق بيقول. أنا بكون أنثى، يعني إحساسي قوي، واللي أنا بعرفه إنه ما التقينا صدفة، وأكيد في عبرة من ورا هالشي. أنت خايف لأنه كل شي أنت تعودت عليه عم بيروح، بس ما بيصير تعيش بكذبة يا ألتان. انتي بتعرفي تحكي حكي حلو كتير. هلأ فهمت شو كان قصده المعلم، بس اللي عم تعمليه ما بيفيد. مفكرني عم بحكي هيك كرمال تتركني بحالي؟ أنا وقعت بحبك، وبدي إياك تكون معي على طول.
بس ما عم تفهم شو هذا اللي عم قوله. الحب يعني الإحساس اللي بياخد الإنسان لمكان ما بيشبه هالعالم. وأنا اللي بتمنى لك يا ألتان إنك تكون إنسان حر. كل اللي عم تقولي بدون فايدة. ألتان! ألتان! هاد هو؟ ايه، وانتي رح تروحي معه. وأنت رح تضل عبد على طول. ألتان! بسرعة نفذ الأوامر. تلها بعدين كباب البحيرة وبوشك على المينا فوراً. انت عم تكذب كراكيوت. قولي خان لا يمكن يطلب هالطلب. بفهم هلأ أنك عم تشكك بكلام البيك؟ أنت ليش عم تضيع وقت يا عبد؟ نفذ الأمر، معلمك أمرك. بسرعة ألتان. يلا نفذ. ألتان هربي. لا هربي. شو عم تعمل يا مجنون؟ رح روح احكي كل شي للبيك. يا خاين! هربي. لا، أنا ما رح روح بدونك. أنت أخذت القرار كرمالي أنا. هربي قبل ما يوصلوا. لك شو هالمصيبة هي؟ في شي مو عاجبني. راح نكمل طريقنا مشي من هون. نمشي، المهم نلحق. يلا الحقني بسرعة. تفضل. شو صار؟ ما في حدا يا بيك، لا قولي خان بيك ولا زليخة ولا ألتان، مانن موجودين بالقصر. يا الله، ليش بعتت لي هالابن البلوة؟ طيب الحارس رجع شي؟ لا يا بيك. ما رح أهدى لحتى ترجع. ألتان لا ألتان.
ألتان، برافو عليك ألتان، أنت جندي وفي. منيح إنك ما رديت على أبي. قل لي وين خبيت ماريسا؟ وين هلأ؟ أنا ما خبيتها، تركتها تهرب. شو؟ قلت لك ما خبيتها، تركتها تهرب. شو؟ عبد، واطي، ندل، رح خلص عليك انك واحد غدار. بعرف انك رح تقتلني، وما عندي مشكلة اني موت بإيدك. لا، بدي شوفك مذلول، بدي اياك تبكي وتترجاني شان امنحك شرف الموت. هيك برتاح. لا، هاد صوتها. شو عم تخدعني يا واطي؟ وقف هون. لك شو بدك؟ روح، بدي اقول لك شكرا. انت فهمتيني غلط. تحركي. لحالي؟ لحالك ايه؟ ما بدي روح. روحي من هون. حتى لو ضربتني هلا نحن ما فينا نبعد عن بعض. ما رح ترجع لعند الاتراك وما رح اكمل طريقي بدونك. اسمعيني شوي، اني خلصك من الموت ما بيعني شيء. هلا بتروحي وما عاد بدي اشوف وشك. مو صح هالحكي، وانا ما رح روح. لكن انا اللي بروح. ألتان، ألتان، وقف، ألتان. قولي خان، قولي خان، وينون؟ وين راح؟ انت خليته يروح؟ لك ليش ساكت؟ يلا بدنا نلحقه لهالواطي، اكيد لسه ما بعد. ألتان، ألتان، أنا بعرف إنه لساتك هون. ألتان، ألتان. بعتذر. كان بدك يعني روح لحالي، ما هيك؟ امشي. لوين؟ تعالي.
ما فيوني بعده كتير، ما معهم حصان. اسمعني ولا اختيار، انت اكيد بتتوقع شو ممكن يتصرف، وانت اللي علمته. شو بك ساكت؟ ولا لتكون من صفه؟ يلي متأكد منه إنه راح يرجع على البحيرة. يلا. ليش عم نركض؟ خلص هن راحوا. الصح بهيك وضع انك تمشي جنب المي بتخفي الاثر، هيك اضمن لحياتنا. انت من شو خايف؟ في حدا بيعرف تصرفاتك؟ معلمي بيعرفني، هو اللي علمني. امشي. شو بدنا نعمل هلأ يا بيك؟ اصبروا شوي. قديش لسه بدنا ننطر؟ معك حق، هدول عم يستغبونا، ما في داعي نسمع حدا يا رجال. يلا هجموا يا رجال. واقف برضك. ما رح نسمع أوامرك. ما رح نسمع حدا. قديش لسه بدنا نستنى يعني لحتى يقتلوها؟ ما بدي اسمع ولا صوت، مفهوم؟ لما حكومة بلدهم بتيجي بتطلعهم لبرا منقرر شو رح نعمل. ليكنا ناطرين. اسمعني ألتان، أنا كنت بدي أقول لك